السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم إكرام فارس. نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. كما كتشوفوا في الفيديو اليوم غنوجد معكم بولو ولا dos توجدوها في الدار ديالكم بلا ما تشريوه من الزنقة. فرحوا وليداتكم موالين داركم وتبردوا فيه في هذا الصيف هذا، تبارك الله الحرارة وما شاء الله كيعطي كمية كبيرة. ونتمنى من الله يعجبكم الفيديو وخليكم مع الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. واذا عجبكم الفيديو ما تنساوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد، وبارطاجيو الفيديو للاهل والاصدقاء، وخليكم مع المقادير. بالنسبة للمقادير عندي واحد دانون ديال الليمون، عندي sachet ديال الليمون ديال glace كيتباع عند اللي كيبيعوا اللوازم ديال الحلويات، كتقول له عطي لي glace ديال النكهة ديال الليمون، كاين ديال pistache، كاين ديال فريسة، يعني النوع اللي بغيتي انتينا. هنا عندي 400 ملم ديال الناطه كما كتشوفوا، وحده جمدتها مزيان، خصو يكون بارد، وحتى داك المستحق ديال glace خصو يكون بارد، ودانون حتى هو بارد. وكل شيء كنعملوه في واحد الطاوه وكنبقاو نخلطو. بالنسبة حتى هاد اليدين ديال الطراب حتى هما عملتهم في النبيره، كل شيء بارد باش دغيا الخليط ديال la glace ديالنا دغيا كيطلع. كما كتشوفوا اللون صفيفار، اللون ديك نكهة الليمون، واللي عندها ديك جيل ديال الليمون حتى هو تزيدو. بالنسبة هنايا كما كتشوفوا عندي هاد الشكل هذا ديال السيليكونه ديال النوع ديال البولو، هنا كنحشيلو هاد العويدات كما كتشوفوا في الفيديو. بالنسبة ل la dos طلعنا ما نطلعوهش بزاف حتى كيعقد بزاف، كنخليوه كريمي كما كتشوفوا في الفيديو. صافي هنايا كنعمرو السيليكونه ديالنا، كنعوضوهم حتى كنتحصلوا على ديك الشكل ديال البولو كما كتشوفوا الفيديو ديالنا. هذا هو الشكل ديالو، كنبقاو نعمروهم ونعمروا الفراغات وما نخليوهش خاويين من داخل، باش ملي كنقلعوهم ملي كيجمدوا كنقلعوهم ما كنجبروش الفراغات. صافي هنايا كما كتشوفوا كنبقى نضربها شوية على سطح العمل باش كيدخل ما كيبقاش الفراغات من داخل. صافي هنايا كما كتشوفوا جبت واحد السباتولا كنعوطو مزيان مزيان باش كيعطيونا ديك الشكل ديال البولو ديالنا متساوي. صافي هنا كنستعمل يدي، طبعا اليدين مغسولين ضروري ما نستعملوا اليدين. هنايا كما كتشوفوا بالنسبة للخليط كيعطي يعني بزاف. صافي عمرت ديك السيليكون وعمرت حتى هادو كيعطيو على الشكل البولو، وشاط لي واحد شوية عملت به la dos. صافي هنايا كلشي عمرته كما كتشوفوا، غندخلو المجمد. بالنسبة هنايا شبرت واحد تشوبينه عملت فيها صلصه شوكولات، والخليط اللي بقى لي ديال la glace عملته في هاد تشوبينه هادي، وكنبقى نرش شوية ديال الصلصه ديال الشوكولا. وصافي هنايا حتى هي غادي نشد على التشوبينه ديالنا ونخليو la dos ديالنا ليلة كاملة حتى الغدا. بالنسبة هنايا كما كتشوفوا البولو ديالنا جمد، هنايا ذوبت الشوكولات عادي شوية الزيت وعملناه في واحد الكاس اللي غادي يغطس فيه بولو ديالنا. كما كتشوفوا هنايا كنزلوا على papier ديال الزبدة وغنجرو واحد شوية باش دغيا كيبس كما كتشوفوا دغيا، حيت البولو ديالنا جامد. صافي كنبقاو ندخلوه في هذا الكاس، كنغطسو الشوكولاتة ديالنا. اللي بغات تعمل شوكولات بياض، اللي بغات كحال، لكم الاختيار. انا عملت هنا غير كحال، كيعجبني شوكولات كحال حسن ما بياض. كما كتشوفوا البولو ديالنا دغيا كيبرد. بالنسبة هنا عندي اللوز concassé، حمرته شوية فوق البوطه غير في المقيله، حمرته وخليته حتى برد مزيان، وهنايا زدته فوق الشوكولات اللي عندي. هذا هو الشكل. كنزيدو الشوكولات وكنحركوه مزيان وصافي. بولو اللي بقى ليه كنعمل له هاد اللوز. كاين الواحد كيبغي اللوز، كاين الواحد ما كيبغيش. انا عملت جوج الانواع هنايا، عملته بلا لوز وعملته باللوز. بصراحة جاو جوج بيهم مزيونين. صافي كنغطسو مزيان حتى كنكملوا الكمية اللي عندنا من البولو، وكنخليوهم حتى يبردوا. كما كتشوفوا الشكل ديالهم الصراحة رائعين. بالنسبة هنا ما عملتش بزاف، اخر خليته في فريغو، يعني كل ما يتسالى هذا نجبدو اخر ونغطسو في الشوكولات وناكلوه. كما كتشوفوا كتعطوه بكل سهولة ودايب شوية من داخل كريمي، الصراحة جا فن. بالنسبة للادو هنايا اللي عملت في التشوبينه، هنايا شريت هادو ديال لادو، كيتباعوا في اي محل تجاري، كيتباعوا هاد ديال لادو. بالنسبة للمعلقه اللادو هاي عندي، بالحق ما عرفتش فين هي، عييت نفتش عليها ما جبرتهاش، وقلت علاش لا نشارك معكم مع معلقه، كنعمرها من معلقه. بالنسبة هنا la sauce ما بغاتش تهود لي، في الاخر هودت كمية كثيرة، ماشي مشكل، المهم مشاركة. والمهم تشوفوا معنا الشكل النهائي ديال لادو ديالنا. بالنسبة لهاد لادو بغيتو تعملوا على هاد الشكل بولو فرديا، بغيتو تعملوها في moule moldé مدوار، تخليوه حتى كيجمد وكتذوقوه وكتاكلوه كافراد عائلة كاملين. ولكن الوليدات كيعجبهم كل واحد بالعود ديالو، الصراحة كيجي مزيون. ونتمنى من الله يعجبكم الشكل ديالي ديال بولو واللادو، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله. وما تنساوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد. مع السلامة.